السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في قناة ديال الاخشاب. هانتوما كما كتشوفوا الصالون راه كمل. الصالون هذا نتاع البومبي، هذا البومبي المشهور اللي باقي يعني العشاق ديالو باقيين موجودين، والطبله ديال الشيشة، وهانتوما و les cendriers ديال الشيشة، يعني شي حاجة واعرة الاخوان. وهانتوما النظرة ديالو كي دايرة. هذا اول مرة تقريبا يعني ما كنديروش بزاف الذهبي الملكي، كنديروا على الصالون البومبي ولا الاس. هاد المرة راه جات في هذا الصالون هذا، يعني الذهبي الملكي راه تكلم في هذا الصالون هذا. وانتم تشوفوا النظرة كي دايرة، يعني شي حاجة واعرة. وراكم عارفين بان هذه يتعمر ما بين l'éponge والكتان وكذا. هذا اصلا راه فارض الستارة ديالو، راه عاد النظرة ديالو. ها انتم ندير لكم واحد الجولة بالقرب ان شاء الله. واللي بغى يتابعنا على التيك توك راه كنحطوه على التيك توك عاوتاني مقاطع خفيفة والطريقة ديال الخدمة من الاول، الشروحات كلشي كنحطوه. ها انتم التكايه 10 سنتيم كما كنقول لكم دائما. شوفوا التكايه يعني شي حاجة واعرة، كتطلع حتى 73 سنتيم في العلاوه و10 سنتيم في العرض. ها انتم الطبلة شي حاجة واعرة، الرجلين يعني شي حاجة كلاسيه. ها انتم ان شاء الله راه باقي واحد الصالون تقريبا بحالو، ان شاء الله غادي نكمل هذا وغادي نصور لكم الاخوان. الفرماجه كما كنقول ها هي هذه اللي كنت قلت لكم ذاك النهار راه مازال ما لصقناهاش. ها انتم وحتى هنايا راه فيهم ال brio، يعني راه كيتسرجاو حتى هنايا. ان شاء الله غادي نديروا لها الزجاجة fumée، غادي يطلعوا شي حاجة واعرة، شي حاجة classe. ها انتم التكايه. يلا الاخوان انا صورنا لكم وورينا لكم. حنا المحل الاخوان للتذكير، حنا جايين بحال هاد الطريق كتهودك المرجان، كتوصل المرجان كتطلع مع الطريق زكزل. حنا جايين في هذيك البلاصة، الكراج ديالنا هذا اللي منا اللي لاصق مع الشجرة، يعني الا سولت شي واحد يقدر ما شي يوريك، ولكن حنا هذاك هو البلاصة ديالنا. فهمتوا الاخوان؟ جايين منايا يعني قبلت هكذا دوش زكزل، جايين قبل دوش زكزل، جايين بهاد الجهة. ها هي هذا هو المحل ديالنا اللي منايا. حاليا الاخوان ما راناش نقبضوا الصالونات حتى كنساليو. درك ال programme اللي رانا ماشيين عليه حتى كنساليو كنقبضوا جوج صالونات كنبقاو خدامين فيها، لان حنا الخدمة ديالنا هذا هو ال défaut اللي فينا، هو الانتاج عندنا يعني الانتاج على قد الحال وصافي. يلا الاخوان ان شاء الله بينا غادي نصور نمونتي الاخر ونوري لكم الفصاله ديالو عاوتاني كنصور لكم. يلا تبعوا معايا. عاوتاني هذا الصالون اخر، يعني في صاله اخرى وتقريبا بنفس كما فات الصالون اللي كان قبل تقريبا راه بحالو. ها انتم بنفس الموديل، نفس التكايات، نفس سميتو، ولكن عطيتكم الشكل اخر. ها انتم الطبلة ديال الشيشة عاوتاني شي حاجة واعرة تقريبا بحال كلشي كيف كيف. ها انتم هاي صورت لكم باش تشوفوه، لا مولاهم يشوفهم لا انتم تشوفوهم عاوتاني. ها انتم شي حاجة واعرة الاخوان. ها انتم الشيشة شي حاجة واعرة. ها انتم اخو، ها انتم الطبلة من الفوق ان شاء الله غادي نديرو لها الزجاجة الفيمي. ها هيك الفرماجه تقريبا بحال الاخرين. ها انتم موديل واعر الاخوان. هما التكايه ديال 10 سنتيم كتطلع شي حاجة واعرة، فهمتوا الاخوان؟ وحتى الطبلة ديال الشيشة الصندريه شوف عندها هدا واعرة الاخوان. ومن ناحية ديال الثمن راني كنت نقول لكم يعني 1700 درهم. كاين واحد الموديل كيكون داير شي 1200 درهم، لا هو موديل زين، والطبله كتنقى بشي 3500، بحال مثلا هذه كتوصل حتى 4500 درهم، فهمتوا الاخوان؟ يلا الاخوان ما نطولش عليكم، نتمنى تكونوا شفتوا مزيان. ها انتم الطبلة شي حاجة الفرع، شي حاجة واعرة، واللون راه كيتغير على حسب البلاصة، راه فيه الشامبان والذهبي الملكي وكيتغير على حسب البلاصة، فهمتوا الاخوان؟ ها انت. الا لاحظتوا راه كيتغير. المهم فيهم منظر واعر الاخوان. وصالون هذا ذهبي ملكي الاخوان، ذهبي ملكي، يا سلام. يلا السلام عليكم.